وانت بتتكلم عن الخبرات الاوروبيه، اكيد حصولك على الرخص من الاتحاد الاوروبي ده اداك خبرات كبيره في مجال التدريب ومجال التخطيط كمان للقطاعات الناشئين. Začal jsem asi jako ty. طبعا انا بدات ازاي كده تقريبا. To znamená, když jsem přestal hrát. Lama توقفت عن اللعب. Ze zdravotních důvodů. من بسبب مشاكل صحيه. Tak jsem vlastně nejdříve dělal trenéra. اول حاجه عملتها طبعا دربت اول منصب ليا. Po zkušenosti s trénování i s profesionální soutěží v České republice. وبعد ما بعد خبراتي بعد ما اكتسبت خبرات كمدرب ومع العامل الاحترافي في المجال التشيك. Tak jsem si vlastně uvědomil, že bych chtěl ještě víc než trénovat jeden tým. ففكرت بعد كده ان انا عايز حاجه اعلى من كده، عايز حاجه ان انا ما ادربش فرقه واحده، ادرب حاجه اعلى او اشتغل شغلانه اعلى من كده. Mě obrovský baví vytvářet systém, který pro budoucnost přinese efektivitu. انا بستمتع ان انا ابني خطه او اعمل خطط لجهات اللي هي بعد كده اشوف العائد بتاعها في المستقبل. Baví mě pracovat s trenéry. وبستمتع بالشغل مع المدربين. A využít jedinečnost každého z nich. وطبعا استغلال خبراتهم كلهم، كل واحد فيهم. Pro rozvoj hráče, protože من اجل تطوير اللاعب. Jsme pouze servis pro lepšího hráče. عشان احنا كلنا طبعا بنشتغل في خدمه تطوير اللاعب عشان يبقى في افضل حال. ممكن واحنا بنشوف دلوقتي قطاع الناشئين يعني تحت مسؤوليه مصر بروكش، ممكن نشوف يعني بعض الفرق من قطاع الناشئين بتخرج اوروبا تلعب بطولات، يكون في احتكاك قوي، احتكاك دولي، اللعيبه بتكتسب خبرات والمدربين بتكتسب خبرات. موتسي تو بشي او ديلان برتو ماكسيموم. طبعا اتمنى ان ده يحصل وهعمل كل ما في وسعي عشان اعمل كده. كونتاكتي يا كونكسي نا تو مامي. Je to otázka ekonomiky a zda budeme v rámci spolupráce s evropskými kluby. طبعا الكونتاكت معانا يعني موجوده وده يعتمد على حجم الدعم المالي طبعا للقطاع الناشئين، فنتمنى ان zajistit tuto spolupráci. اتمنى ان التعاون ده يحصل. Ještě bych řekl, že může velmi velmi ovlivnit toto všechno dění kolem koronaviru. وطبعا عايز اقول حاجه مهمه، طبعا كورونا فيروس ممكن يوقف الكلام ده كله. ده في الرؤيه في المستقبل اكيد، يعني احنا ما بنتكلمش حتى يعني خلال الفتره دي، في المستقبل ان شاء الله. No, říkám, že v podstatě všechna činnost lidská je potřeba postavit na plánování. طبعا كل اهم حاجه لازم نقولها ان كل النشاطات الانسانيه لازم تتم من خلال تخطيط كويس. Takže nejdříve nastavíme to prostředí uvnitř klubu. فلازم اول حاجه نخطط الموضوع داخل النادي. A jakmile to bude nastaveno, tak okamžitě se budeme snažit vytvořit spolupráci i se zahraničí. وبعد ما نظبط الامور داخل النادي وداخل قطاع الناشئين، بعد كده اكيد هنحاول نتعاون مع الانديه الاوروبيه في قطاع الناشئين في الانديه الاوروبيه. انت بتحكي لنا دلوقتي كلمتنا انك يعني اعتزلت بسبب اسباب صحيه، عايزين نتكلم معاك عن تجربتك انت يعني كلاعب في الماضي، وكنت كان مركزك ايه في الملعب؟ يا سام بيل كلاسيكا بوزيشن 9 تدي سترايكر. انا كنت يعني البوزيشن بتاع رقم 9 اللي هو سترايكر مهاجم. نبو بوزيشن زا اوتوكشينيكم بوزيشن 10 او البوزيشن رقم 10 اللي هو ورا المهاجم سكند سترايكر. هروزي مي بافيلو هرو تفوجيت. وطبعا انا يعني كنت مستمتع طبعا بالمركز ده. موتس مي نبافيلو برانيت. وما كنتش بستمتع قوي بالدفاع، كنت بستمتع بالهجوم الصراحه. Nicméně o to víc jsem dneska náročný na to, aby celé mužstvo útočilo i bránilo. وطبعا دلوقتي ده اثر عليا ان انا يعني هدفي ان برضه كل الانديه او كل المنتخبات عايزها تهاجم مش تدافع. طيب عايز اكلمك في نقطه مهمه جدا، وكان ليك تجربه سابقه قبل كده في افريقيا وانت بتعمل في المدير فني في الاتحاد الشيكي، كنت سافرت كوت ديفوار لاكتشاف المواهب، اكتشاف المواهب الافريقيه. عايزين برضو نتكلم عن المرحله دي، كانت مرحله مهمه جدا وانت متولي المدير الفني للاتحاد التشيكي. Já svoji zkušenost s fotbalem z Afriky mám už dříve, než jsem se stal technickým ředitelem. طبعا انا عندي خبرات افريقيه قبل ما اتولى منصب المدير الفني للاتحاد التشيكي كره القدم.
protože už v Dukle Praha jsme měli hráče z Kamerunu. Ašan v nádi Dukle Praha kan andena laibe min Kongo. No, to znamená, že moje zkušenost s fotbalem z Afriky je ze zemí. Tunis. عن الخبرات اللي اكتسبتها من خبرات الأفريقية عندي من الدول من تونس. Kde jsme byli na soustředění s Duklou Praha? لما كنا هناك في معسكر مع نادي دوكلا براغ. Potom s Ghanou, kde jsme hledali hráče. بعدين في غانا لما كنا بندور على مواهب لنادي دوكلا براغ برضو. A potom jsem byl samozřejmě na návštěvě už jako technický ředitel v ASEC. Akademii nebo v ASEC klubu v pobřeží Slonoviny v Abidjan. Bádě kde kunt v zjára k mudír fanní v k mudír fanní l'tahadi l'kora tšíky v Sahel Aik. Takže v podstatě moje zkušenosti s já ani tolik nerozlišu, jestli jsou hráči z Afriky, či z Ameriky, či z Ázie, ale vždycky hledám kvalitu hráče a potenciál hráče. Ano, طبعا يعني بشكل شخصي ما بيهمنيش يعني اللاعب ده هل هو افريقي او امريكي او اوروبي، اهم حاجه تهمني الكواليتي بتاعه اللاعب وامكانياته.